بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق والبارئ والمصور والغفار القهار والوهاب الرزاق والفتاح والعليم القابض والباسط والخافض الرافع والمعز والمذل والسميع والبصير الحكيم والعدل واللطيف الخبير والحليم والعظيم والغفور والشكور والعلي الكبير والحفيظ المقيت والحسيب والجليل والكريم والرقيب والمجيب الوسيع والحكيم الودود والمجيد الباسي والشهيد الحق والوكيل والقوي والمتين والولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم البادد والماجد والواحد الأحد والصمد والقادر المقتدر والمقدم والمؤخر الأول والآخر والظاهر والباطن الولي المتعالي البر والتواب المنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني الموطئ المانع الظاهر النافع النور الهادي الصحيح الباقي الوارث الرشيد والصبور.